بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء
وما للظالمين من والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم وما ليس عليك هداهم ليس عليك هداهم ليس عليك هداهم ولكن
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنه كان توابا.
صدق الله